بغداد الحبلى بالمبدعين أنجبت من رحمها يوسف. يوسف الذي ترعرع على عشق مدينة السلام وثابر لرد جميلها، أعطته الموهبة ونفخت من روحها فتلاشت مشاعر الكره وتنامى الاحترام. راودته الأحلام فحولها إلى فن وترجمها إلى ألف لون، والشاهد قماش أخرس رسم له لسان. دفء العائلة وانفتاحها دفع عكار إلى مقاعد كلية الفنون الجميلة، فغرف العلم من أساتذتها ونهل منهم حد التخمة. نضج يوسف فأنضج بفنه فنا فتن به وفتن به أروقة المعارض والمهرجانات. دق قلم النقابات والجمعيات فقلدوه الأوسمة وتنازلت لفرشاته وأقلامه وأصابعه وعدسته شهادات التقدير والإبداع والتميز والانتماء. يوسف الشغوف ضاقت به الأرض بما رحمت، فلفظته بغداد كاتمة مرارة الفراق. حمل العراق ودس بغداد في صدره ورحل، وأقسم على المضي بتحقيق أحلامه. محتاج أطير ويا الهوى وصل على بلادي ويا أذان الفجر يا محلى بغدادي. بعث بالفرشاة من جديد، ولكن هذه المرة من أرض مملكة كارل جوستاف، فزين معارض مختلف المقاطعات السويدية بعشرات اللوحات والصور. والرسالة الأولى والرسالة الأخيرة: حتى وإن صفعتك كفوف الغربة، كن أنت النور للدرب وتعكز على فرشاتك، فالموهبة دون الإصرار ليل بلا شمس النهار.